السلام عليكم الاخوان، بونجور اتوس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. جينا كما صارت العاده باش تشوفوا كينتي تاع غدا اللي غادي يكون في التيران اللي هو كاين رينيون ان كورس ان مع الوحده القسمين التوقيت المغربي. 130 الف الاورو غران بري، جميع العودان صراحه اللي هما مزيانين، منهم اللي شاركوا في بري داميريك ومنهم عودة اللي هما ممتازين وما سعفهمش الحظ وشاركوا. غادي نشوفوا ايطاب بار ايطاب، و غادي نحاولوا مع هاد الكينتين تاع غدا ما عطاوكمش فيه نوامر بزاف، كاينه 13 باردون ونشوفوا نتخلصوا. قبل ما نبداو الكينتين تاع غدا نشوفوا تاع اليوم وشنو عطينا فيه. انا راه عندي التقييده نتاع البارح. بالنسبه للجيملي كان عريان ديسكات كفافوري عطيناها لكم. كاوتسايدر كنا معولين على الساس غادر نو باردون، بالنسبه لي يلعبوا يقد يشد الكينتي. كطوكار عطيناكم الناف، وفي اتونسيون 3 والكانس. الكينتي ديالنا كان في هاد النويمرات اللي عطيناكم، اللي عرف وتم الاختيار ديالو كان مزيان راه يقدر يشد الكينتي نتاعو لمالا او البونيسات على الاقل. دونك نقطة كتبقى بوحدها من النسيان، وبالصحة والراحة اللي يقدر يتخلص في شي حاجة. دابا جينا باش نشوفو نتاع غدا اللي هو النقطة ديالنا المهمة. اون كومونس هاد الكينتي افيك لو نيميرو 1 سي باد جولري، لونترينور بروفوس، لو درايفر ترافيرس. كاتريام زيرو، سيزيام، ساتيام في المونتي، دوزيام، نافيام، اونغر دو ديزون. بالنسبة لي هاد العود كيبقى خاسر مع طروا بوحدو. طروا كيبقى عود لا بأس به. بور موا هاد لو نيميرو 1 سي مور. Et on continue avec le numéro 2, c'est Dollar Soyer. L'entraîneur Torel, le driver Van Eekhout, il n'est pas déféré, 0. Troisième في المونتي، توجور هنا ديال المونتي عنده واحد ويتيام اي دوزيام. بور موا كيبقى خاسر مع 3 والأونز كيما كنشوفو، سي مور. Et on continue avec le numéro 3, c'est Elvis Devaillon. L'entraîneur Cuillère, le driver David Thomas, mal de 7 ans, premier, deuxième, quatrième, cinquième, deuxième et troisième. Pour moi, 3 كيبقى حاكم على هاد لا لين ديال الان و 2 ضاربهم. ما غاديش نجيو ونقتلوه في خطرة، وغادي ناخدوه ك اوتسايدر. Le numéro 3 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 4, c'est Blue Dorville, l'entraîneur Maquette Mel, le driver Howell. On garde 10 ans, 3e, 5e, 8e, 5e, 6e et 4e. Pour moi, le 4 خاسر مع 8 و 6 و ضارب 9. غادي ناخدو لكم كطوكار le numéro 4. Et on continue avec le numéro 5, c'est Dre Moko. Je crois que la famille Timoko, déféré des 4, l'entraîneur l'arrête, le driver l'arrête, déféré des 4, mal de 8 ans, Meders Dkhla, rentrée, distance montée, 0, 0, 4e, 2e et premier. Pour moi, صراحة هاد 5 كيبقى خاسر مع 10. جاي هيطلق رجلو في هاد الكينتي راه سي مور. Et on continue avec le numéro 6, So Bello Roman. Déféré postérieur, on garde 9 ans, l'entraîneur des ponts, le driver Matteo Motier, premier, deuxième, cinquième et troisième, quatrième fait la musique. نتاعو déféré postérieur, on garde de 9 ans كما كنشوفو. بور موا كيبقى رابح 9 8 على 10 وربعتهم. c'est un favori de main pour moi, le numéro 6. Et on continue avec le numéro 7, c'est Bogamin. L'entraîneur Tcheker, le driver Eric Raffin, mal de 10 ans,
différé de 4. Donc عنده premier 0 quatrième بعد la rentrée قبل la rentrée cinquième في المونطي quatrième 0 deuxième et deuxième في la musique نتاعو. هنا هاد العود كيبقى زبط ما خاسر مع شي واحد عمرو ما جرى مع هاد العودة نتاع كينتي نتاع قدا. Donc c'est un tocard pour moi. Le numéro 7 c'est un tocard. Et on continue avec le numéro 8, c'est Chica di Jeudi. Donc صراحة عودة معروفة في 1009 différé de 4 ندوز الصولة في الكينتيات عندها quatrième 0 cinquième et deuxième huitième في لا ميزيك نتاعها. مالغري الخسارة ديالها مع 6 و 13 و 10 كتبقى رابحة 4 و 9. Donc pour moi le numéro 8 c'est un outsider. Donc le numéro 8 c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 9, c'est Valoka Johindo. Donc différé des 4, mâle de 10 ans. L'entraîneur Jean-Michel Bazir. Le driver qu'on garde. Deuxième 0, 9e 0 0, 4e 0 et 8e في لا ميزيك نتاعو. دونك صراحة بالنسبة لهاد الناف كيبقى خاسر مع الكات و 6 و 8 وضارب 10 مالغري هاديك الضربة لي ضرب 10. Pour moi demain c'est mort. Et on continue avec le numéro 10, c'est Etionat. Donc Etionat واحد العود اللي معروف كيدير المونطي وكيدير لاتلي. دونك بالنسبة لبطولة العالم تاع المونطي راه بلاصة فيها كما شفنا. كما في لاتلي واحد الكرون بري دار في مسافة قصيرة 2100 متر ولا 1600 نقدروا نشوفوها هنا مثلا. دونك اللي كان دا 2150 متر مع ابطال العالم دار فيها دوزيام كما كنشوفوا 4150 متر 400 الف اورو ضرب فيها الراس. دونك كما كنشوفوا كيبقى عاود دو حيطة وحذر كيفيق وينعس. L'entraîneur Wistering, le driver Anthony Barrière, mal de 7 ans, différé des 4, 6e, 2e, distance et premier. كذلك في المونطي 2e, 5e et 5e عاود كيشيرشي على لاريفي ديالو. بالنسبة لكينتي نتاع غدا كيبقى خاسر مع 6 و 9 وضارب 13 و 8. دونك بور موا هاد إتيونات مغاديش نقتلو في خطرة وغادي ناخدو ليكم كطوكار. Le numéro 10 c'est un tocard. Et on continue avec le numéro 11, c'est Dorgoz de Guise. Donc Dorgoz de Guise l'entraînement mondial Jean-Michel Bazir. Différé des 4 on garde 8 ans غيدينيت Jean-Michel Bazir. بازار كتعرفهم كيجيب 3 الخير وكيصوق هو بيدو هالنكعة. دونك بور موا هاد العودة ندو 5e بروميي 0 بروميي اي بروميي جايبو بازار غدا الكرون بري. علاش مداش دافيدسون ديبون ولا العود الاخر اللي عندو اللي هو فالوكا جوهيندو وعزل يركب على الأونز. دونك مالغري الخسارة ديالو مع 13 و 8 كيبقى رابح 12 9 و الطروة اللي خديناها كاوتسايدر 2. دونك بور موا هاد لو نيميرو 11 سي ان فافوري اللي جاي يتقاتل على الكورسة ديالو وغيطمع به بازار فيها غادي نحطو لكم هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 12, c'est Boxy Malon, واحد العود ديال l'entraînement Philippe Ayer. Donc le driver غيدي فرانك نيفار. On garde 10 ans, 7e, premier, 2e, premier, 3e, premier. جينا نشوفو من بعد هاد لي كورس الخارة ديالو يلا هاد 7e لي كانت عيانة عندو مي راه مدوز الصولة تا هو في الكينتيات وفي لي كورس صراحة و لي غران بري مالغري هاد الخسارة ديالو مع 13 11 و 8 كيبقى رابح الطروة. دونك اتونسيون منو il peut faire l'arrivée demain. دونك غادي ناخدوه هنا ك outsider. Le numéro 12 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec عاود لي دار دوزيام في البري داميريك مرادفة ونعس
سي دافيدسون دي بون. صراحة هاد العود كيبقى مال دو 8 ans. L'entraîneur Jean-Michel Bazère, il n'est pas différé des cadres, خيديه نيكولا بازير. كيبقى عنده بروميي سيزيام زيرو ديستانسي دوزيام بروميي كاتريام. دونك ندخلو نشوفو المزايا والخصائص ديالو. هادي 100,000 الأورو 2700 مترو هير 9 باردون كان ربحها نيكولا بازير به نيت. عاود كتبقى عليه صراحة علامة استفهام كبيرة، كو كان فيه الخير كون راه جون ميشيل بازير. انا بور موا هاد لو نيميرو 13 راه غادي نقتلو، سي مور، وغنخلي دوك 8 النويمرات، واللي بغا يلوح عليه 12 درهم يلوحها كوفراش، اللي بغا يلعبو يلوح عليه 12 درهم يلوحها، لانه بوسيبل انا نغير رايي نلوح عليه شي 12 درهم عاود راه كيبقى شامبيون، ما يمكنش تحيدو في خطره. دونك هكا الاخوان نكونو ختمنا الكينتي ديالنا 8 النويمرات بين فافوري اوتسايدر توكار. دونك 11 كا فافوري، كا اوتسايدر 12 8 3، كا توكار 7 4 10. بالنسبه للناس ديال العربيه 11 6 فافوري، 12 8 3 اوتسايدر، اي 7 4 10 خديناها كا توكار. غادي نقول لكم الله يعاونكم الاخوان، كان معكم جروب اونلي كينتي فيب اللي ما كيبخلش عليكم بالكينتيات ديالو. بون شونس اتوس، كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معايا. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيوه مع صحابكم. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليك عليها وفعل الجرس، والله يعاونكم الاخوان.